السلام عليكم، كي راكم؟ لاباس؟ عيدكم مبارك وكل عام وانتم بالف خير. كما راكم تشوفوا راني جبت لكم واحد النوعية اليوم تاع الماء. هذا النوعية انا جابها غير مول الحانوت عندنا هاد اليامات وسيناها، كي سيناها لقيناها خفيفة. اللي عندهم نقص تاع الكالسيوم، اصحاب اللي عندهم الكالسيوم ناقص عندها 92 يشربوها، اللي عندهم النقص تاع الكالسيوم ومليحه للعظام. المغنيسيوم كذلك فيها 17 تبارك الله. الصوديوم اللي سمان سمان ما يشربوهاش، تاع اللي عندهم الملح في ال corps تاعهم ما يشربوش. صح فيها بوتاسيوم، كلور، سلفات والنيتريت، نترات وبقايا جافة والحموضه. هاد الحموضة راها pH راهي neutre، راهي neutre، راهي 7، ماشي ما فيهاش حموضه، neutre. هذا حنا سيناه ورانا نشربو ونعاودو، لخاطر des fois نشربو شيما وكي نشربوه يبان لك الا التراب رانا شاربينه. ما نقولوش شكون هذوك النوعية تاع الماء، ما نقدش نقولها شكون هما، بصح هذا سيته ولا اروع، خفيف ما خفيف وما فيه ولا goût ولا arrière-goût، ما فيه والو. مانيش ندير publicité، هذه اللي اكتشفناها. راه كل مرة واحد يسيي الماء، ماذا بينا وكان نجي السباله تاع الروبيني نشربوا السباله تاع الروبيني، ماذا بينا، واه الله غالب. ما ينشربش السباله تاع الروبيني، ما ينشربش. وهذه هي، خليناكم في رعاية الله وحفظه.